Hello everybody, hello grade 9. Today we'll study solving a system of equations. النهاردة إن شاء الله هنبدأ أول حصة في منهج ماث الصف الثالث الإعدادي. بإذن الله هنعرف إزاي نحل 2 equations أو 2 linear equations مع بعض زي اللي قدامنا دول 2x plus y equals 3 و 3x minus y equals 7. عندنا طريقتين، الطريقة الأولى اللي هي الجراف ميثود والطريقة التانية اللي هي الالجبريك ميثود. أول إكزامبل معانا بيتكلم على الجراف ميثود. Find the solution set of the two equations graphically. يعني أنت لازم ترسم two equations 2x plus y equals 0 وعندي x plus 2y equals 3. كل اللي عليك إنك هترسم اللاين الخاص بكل equation وبعد كده هتبدأ تطلع السوليوشن set من على الرسم. فاللاين الأولاني هنسميه L sub 1 هو 2x plus y equals 0. بكل بساطة عشان ترسم الايكويشن دي بترسم جدول أو تيبل وبتقسمه نصين، يا مستر جزء ل x وجزء ل y. يفضل إنك تاخد 3 ordered pairs. أنت ممكن ترسمها باستخدام 2 ordered pairs بس إحنا هنستخدم 3 ordered pairs. كل الحكاية هتحط الفاليوز للx. اختار أي 3 values بس تكون مدياك يا مستر whole numbers، يعني حاول تجرب. أنا هختار أسهل 3 values اللي هي 0 1 and negative 1. لو أنا تخيلت إن الإكس مستر equals 1، لو الإكس equals 1 هتبقى 2 times 1 equals 2 plus y equals 0. في الحالة دي هنستنتج على طول mental math إن ال y equals negative 2. طب لو الإكس ب0 يبقى ال y بكام؟ ال y ب0. لو الإكس بنيجاتيف 1 يبقى 2 times negative 1 equals negative 2. هتروح الناحية التانية تبقى positive 2. So Mr. the value of y it will be 2. بالنسبة لللاين التاني x plus 2y equals 3. بنفس الحكاية هترسم نفس التيبل وتقسمه جزء ل x وجزء ل y، وهتختار الفاليوز لل x 1 و 0 و negative 1. دول أسهل 3 قيم ممكن تختارهم. هتتخيل إن ال x ب 1. في الحالة دي يا مستر هيبقى عندي 1 plus 2y equals 3. يبقى ال 1 هيروح بالسبتراكت، يبقى 2y equals 3 minus 1 equals 2 وبعدين تعمل divided by 2. كل ده ممكن تعمله mental math، يبقى ال y على طول equals 1. بالنسبة لو ال x ب0 هيبقى 2y equals 3 divide both sides by 2 we get 3 over 2. So y equals 3 over 2 اللي هي 1.5 اللي هي 1.5. لو انت الاكس بنيجاتيف 1 يا مستر يبقى خد بالك النيجاتيف 1 هيروح الناحية التانية يبقى بالبوزيتيف، يبقى 3 plus 1 equals 4. يبقى 2y equals 4 divide both sides by 2 we get y equals 2. كل اللي عليك انك هترسم 2 lines على الجريد الموجودة عندك، طبعا horizontal او الاكس axis والواي axis. هتحط الفاليوز الموجودة عندك على الاكسيز او المحاور الموجودة عندك وبالتالي تبدأ ترسم اللاين الأولاني. أول ordered pair عندي هو 1 and negative 2، يبقى هتمشي 1 وهتنزل 2، يبقى بتحط البوينت على هيئة x أو بوينت مفيش مشكلة. تاني ordered pair 0 0 اللي هي الأوريجين بوينت يعني هنا. بعد كده negative 1 2 يبقى negative 1 وتطلع عندك 2 يبقى هنا، وبعدين ترسم اللاين الموجود عندك دي. يبقى ده اللاين الاولاني او الفيرست لاين اللي بيمثل لي الايكويشن الاولى اللي هي 2x plus y equals 0. بالنسبه للايكويشن الثانيه اول اوردر بير عندي 1 1 يبقى انت هتمشي right 1 up 1، يبقى هتمشي يمين just 1 unit و up just 1 unit. بعد كده 0 3 over 2. 3 over 2 انا قلت لك قبل كده دي just 1 and 1 half اللي هي 1.5 يعني 1.5. يبقى مستر 0 and 1 and 1 half هيبقى بالشكل ده في الجزء اللي موجود عندك ده. عندك بوينت اللي هي نيجاتيف 1 2 هتلاقيها متكررة، معنى كده هيديك نفس البوينت عليها بالظبط، ودي هنسميها الانترسكشن بوينت، وهي دي هتمثل السوليوشن سيت بالنسبة للتو ايكويشنز. يبقى هترسم اللاين التاني. طبعا عشان تحدد البوينت دي ممكن تحددها بكل سهولة. بالنسبة للإكس كوردينيت يا مستر هيكون نيجاتيف 1، بالنسبة للواي هتكون 2. يبقى أنت هتنزل بس عمود على الإكس أكسس وعمود على الواي أكسس تتحدد لك البوينت. يبقى البوينت عندك هتكون نيجاتيف 1 2. يعني إيه solution set of the two equations 2x plus y equals 0 و x plus 2y equals 3
negative 1 كما 2. يعني انت لو خدت البوينت وجيت عملت substitute للx بنيجاتيف 1 وسبستيتيوت للواي ب 2 هتلاقي two sides زي بعض. وممكن تعمل الحكاية دي mental math. ازاي؟ هتقول 2 times negative 1 equals negative 2 plus 2 يبقى خلاص negative 2 plus 2 equals 0. هتلاقي left hand side equals right hand side. وهتاخد نفس الاوردر بير يا مستر اللي هو negative 1 كما 2 وبعدين تعمل substitute في الايكويشن التانية. يبقى اصبح negative 1 دي الفاليو بتاعت الاكس plus 2 times 2 equals 4. negative 1 plus 4 equals what? equals 3. يبقى هتلاقي ان the left hand side is equal to the right hand side. معنى كده ان السوليوشن سيت بالنسبة للتو equations يا مستر هي negative 1 كما 2. لو حد سألك يعني ايه solution set للتو equations مع بعض هتقول له ان احنا بنحاول نجيب الفاليو للاكس والفاليو للواي اللي بتحقق المعادلتين مع بعض. ان لو انا جيت عملت substitution بالاوردر بير في الايكويشن الاولانيه هلاقيه يا مستر بيحقق الايكويشن الاولانيه وكذلك بيحقق الايكويشن الثانيه. تعال نشوف اكزامبل تاني على الجراف ميثود. الاكزامبل الثاني موجود عندنا في الجراف ميثود بيقول لي find the solution set of the two equations graphically. يعني انت هترسم التو equations اللي مديهم لي y equals 2x minus 4 و 4x equals 2y plus 4. انا هسمي الايكويشن الاولانيه دي اللاين الاولاني the first line y equals 2x minus 4. طبعا انت مش هتتعب في الايكويشن دي لان احنا عندنا الواي يا مستر في الليفت هاند سايد وباقي الحاجات كلها في الرايت هاند سايد. يعني كل اللي عليك هتعمل substitution للاكس وتطلع الفاليو بتاعت الواي بكل سهوله. هترسم تيبل وهتقسمه بالنص يا مستر جزء الاكس وجزء الواي. الفاليوز بتاعت الاكس زي ما اتفقنا اسهل 3 فاليوز ممكن تاخدهم هما ال1 وال0 والنيجاتيف 1. بالنسبه لو الاكس equals 1 لو الاكس equals 1 عندك يبقى 2 times 1 equals 2 2 minus 4 equals negative 2. سهله جدا. لو الاكس بزيرو يبقى الواي على طول بنيجاتيف 4. سهله. خد بالك بقى لو الاكس عندك بنيجاتيف 1 يبقى 2 times negative 1 equals negative 2 negative 2 minus 4 equals negative 6. سهله جدا. تعالى لللاين التاني هتلاحظ حاجه مهمه ان اللاين التاني ده all the coefficients يا مستر ال 4 وال 2 وال 4 are divisible by 2. يبقى انا ممكن اعمل simplify للايكويشن دي يبقى هعمل divided by 2 عشان اسهل الامور على نفسي. يبقى 4x divided by 2 هيبقى عندي 2x وهنا y وهنا 2. يبقى الايكويشن هتتغير شكلها هتبقى 2x equals y plus 2. خلاص هنرسم التيبل وبرده زي ما اتفقنا بالنسبه ل 3 values للاكس ال1 وال0 والنيجاتيف 1 وممكن تختار اي 3 values بس دايما تروح للفاليوز السهله معاك. طيب بالنسبه لو الاكس equals 1 حاول بقى تشتغل mental math. 2 times 1 equals 2 هتجيب ال 2 الناحيه الثانيه تبقى بالسبتراكشن يبقى الواي equals 0. طيب بالنسبه لو الاكس equals 0 يبقى الواي على طول هتبقى نيجاتيف 2. سهله جدا. بالنسبه لو الاكس equals نيجاتيف 1 هيبقى عندك نيجاتيف 2 وكمان هيجي لها 2 بالنيجاتيف يبقى نيجاتيف 2 بلس نيجاتيف 2 equals نيجاتيف 4. يبقى خلاص هترسم على الجريد الموجود عندك او الجراف بيبر هترسم الاكس اكسس والواي اكسس وبعد كده تحط النمبرز وممكن ما تحطهمش مفيش مشكله وتمثل مباشره. بالنسبه للاوردر ديبير الاولاني 1 نيجاتيف 2 يبقى تمشي 1 وتنزل يا مستر just 2 units. طبعا كلنا نقدر نعرف نمثل يا مستر اي اوردر ديبير. بعد كده 0 كما نيجاتيف 4 اللي بعدها 1 كما نيجاتيف 6. خد بالك وهترسم اللاين الاولاني. بالنسبه لللاين الثاني اول اوردر ديبير عندك هو 1 كما 0 يبقى انت حضرتك 1 كما 0 يبقى ده هيبقى موجود على الاكس اكسس والثاني هيبقى موجود على الواي اكسس اللي هي 0 كما نيجاتيف 2. بعد كده نيجاتيف 1 كما نيجاتيف 4 وهترسم اللاين. هتلاحظ ان التو لاينز الموجودين عندك هتلاقيهم 2 parallel lines 2 parallel lines يعني مفيش يا مستر common point مفيش intersection point between the two lines. في الحالة دي بنقدر نقول ان solution set equals what equals phi. الفاي دي هي رمز النال set او المجموعة الخالية اللي احنا اتفقنا عليها ودرسناها قبل كده. الحالة الثالثة اللي معلهاش example انك انت لما تيجي ترسم التو لاينز ودي هنتعرض ليها عشان نسألك على number of solutions بالنسبة للتو equations. هتلاقي لما تيجي ترسم التو لاينز هتلاقي التو لاينز منطبقين على بعض. في الحالة دي بنقول we have an infinite number of solutions. عندنا حلول كتيرة. اي نقطة بتقع على اللاين اللي هو بيبقى منطبق ده
تعتبر solution، ولذلك بنقول عندنا an infinite number of solutions، يعني احنا عندنا عدد لا نهائي من الحلول بالنسبة للتو equations. انما في الحالة اللي قدامي لما يكونوا التو لاينز بعد انا ما نمثلهم يا مستر تو parallel lines، يبقى ما عندناش اي حلول للتو equations. في الحالة دي بنقول السوليوشن set equals 5. لو سألك على عدد الحلول هتقول له عدد الحلول يا مستر equals 0، مهمة جدا. انما لو كانوا intersection يا مستر يبقى عندنا just one solution، يبقى عدد الحلول equals 1. next method algebraic method. طيب علشان نتعرض للالجبريك ميثود زي ما اتفقنا ان احنا عندنا two methods، يا اما جراف ميثود يا اما algebraic ميثود. هنضطر ان احنا ندرس الالجبريك ميثود لانها اسهل من موضوع الجراف، عشان موضوع الجراف بياخد وقت في الرسم. فهو بيقول لي solving two equations of two variables. طبعا التو equations ليهم صوره او general form كلنا لازم نكون عارفينها. الصوره هي a sub 1x plus b sub 1y equals c sub 1، وبالنسبه للايكويشن الثانيه a sub 2x plus b sub 2y equals c sub 3. التو ميثودز اللي عندنا الالجبريك ميثود والجراف ميثود. الجراف ميثود خلاص خلصناها. بالنسبه للالجبريك ميثود عندك طريقتين، اول طريقه substitution method وتاني طريقه elimination method. الناس بتحب elimination اكتر، ليه؟ لانها اسهل واسرع في الحل، وما يمنعش برضو انك ممكن تستخدم السبستيتيوشن ميثود، وبعض الامثله بتكون السبستيتيوشن ميثود اسهل برضو لان هو بيبقى مجهز لك التو ايكويشنز زي الاكزامبل الاولاني اللي احنا هناخده تبع السبستيتيوشن ميثود. First substitution method. Find the solution set of the two equations. مديك التو equations y equals x plus 1 و x plus y equals 5. من اسمها كده هي اسمها substitution، يعني حاجه هتحل محل حاجه. لو بصيت للايكويشن الاولانيه هتلاقيها اسهل من الايكويشن الثانيه. ليه؟ لان هو مديك ال y is equal to x plus 1، يعني مديك ال y in terms of x. كل اللي عليك هتشيل ال y في الايكويشن الثانيه وتكتب بدالها x plus 1، هتطلع لك equation in one variable اللي هو ال x. تحلها وتطلع الفاليو ال x، وبعد كده تجيب الفاليو of y by substitution مستر the value of x اللي انت جبتها. يبقى انت هتسمي الايكويشن الاولانيه 1 والايكويشن الثانيه هتسميها 2. وكل الحكايه هتقول substitute مستر x plus 1 for y، يعني انت هتشيل ال y وتحط بدالها x plus 1 في الايكويشن الثانيه. هتستنتج على طول ان ال x plus x plus 1. خلاص بقى هتشيل ال y هتتخلص من ال y، يبقى عندي الايكويشن هتصبح x plus x plus 1 equals 5. just simplify x plus x equals 2x plus 1 equals 5. move on to the other side to be subtracted، يعني انت بس هتحرك ال1 ده الناحية التانية عشان يبقى بالسبتراكشن. يبقى هتستنتج على طول ان 2x equals 5 minus 1. 5 minus 1 equals 4. divide both sides by 2 to get x. so we get x equals 2. يبقى هنستنتج على طول ان x equals 2. to find the value of y اسهل حاجة انك تعمل substitution في الايكويشن الاولانية، هتلاقيها اسهل بكتير من الايكويشن الثانية. ليه؟ لان الواي لوحدها في طرف. يبقى الواي مستر equals 2 plus 1. 2 plus 1 equals what؟ equals 3. خلاص يبقى السوليوشن سيت. خد بالك وانت بتكتب الاوردرد بير حاول تكتب الفاليو الاكس الاول وبعدين الفاليو اوف واي. الاكس ب 2 والواي ب 3، so the solution set equals 2, 3. تعال نشوف اكزامبل متقدم شويه او اصعب شويه من الاكزامبل ده على السبستيتيوشن ميثود. الاكزامبل الثاني بيقول لي find the solution of the two equations. التو equations اللي عندي 2x minus y equals 3 و x plus 2y equals 4. انا هسمي الايكويشن دي 1 والايكويشن الثانيه هسميها 2. ممكن تاخد 2 equations، كل اللي عليك انك انت هتحاول تجيب يا اما الواي في طرف وباقي الحاجات في طرف او الاكس في طرف وباقي الحاجات في طرف. انا بالنسبه لي هاخد الايكويشن الاولانيه، هما الاثنين زي بعض على فكره. انا هودي الواي تو ذا رايت وهجيب ال 3 تو ذا ليفت ان انفرس ساين، يعني هنستنتج على طول ان يا مستر الواي ايكوالز اهي 2x minus 3. يبقى خلاص هشيل الواي واحط بدالها 2x minus 3. خد بالك انك انت عندك في الايكويشن الثانيه 2y، يعني 2 هتبقى مضروبه في الاكسبريشن 2x minus 3. هتحاول تبسط الاكسبريشن ده by using distributive property اخدناها قبل كده. يبقى اصبح عندي هقدر اكتب كالاتي substitute in 2 x plus 2 times 2x minus 3. كل اللي عليك هتستخدم الديستريبيوتيف بروبرتي. so we get Mr. x plus 4x minus x equals 4. just to simplify x plus 4x طبعا دي بكام؟ صح يا مستر ب 5x. يبقى انا اصبح عندي 5x minus 6 equals 4. هحلها عادي جدا. move 6 to the other side to be added. we get 5x equals 10. divide both
sides by 5 we get x equals 2. خلاص الاكس ب 2 اعمل substitute بقى يا اما في ال1 يا اما في ال2. بس نصيحه لله، الصوره اللي انت تعبت فيها ده اهي اللي هي y equals 2x minus 3 هتطلع لك الفاليو بتاعت الواي بكل سهوله. 2 times 2 equals 4 4 minus 3 equals 1. يبقى الواي equals 1. يبقى هتعوض هنا. لو انت اخدت ال1 او ال2 وعملت يا مستر substitution برضه هتطلعك صح، هتطلع صح برضه مفيش مشكله، بس الاسهل تعوض في الصوره اللي انت تعبت فيها دي. لكن انا هثبت لك هعوض في ال2 عشان اعمل تشيك. يبقى الاكس equals 2 we get مستر اهو substitute in 2. الاكس equals 2 يبقى 2 plus 2y equals 4. move 2 to the other side to be subtracted we get 2y equals 4 minus 2. 4 minus 2 طبعا equals 2. divide both sides by 2 we get y equals 1. دي نفسها اللي احنا جبناها by using a method the first equation اللي هي y equals 2x minus 3. خلاص يبقى السوليوشن سيت الموجودة عندي 2, 1. تعالى ندرس الإليمينيشن ميثود اللي الناس بتحب تفضلها لأنها أسرع في حل ال 2 equations. Second elimination method. Find the solution set of the two equations. مديك 2 equations سهلين جدا. في الأول x plus y equals 5 و x minus y equals 3. انت كل اللي عليك هتسمي الايكويشن دي 1 والايكويشن دي 2. كل اللي عليك من اسمها كده eliminate معناها انه يحذف يعني omit. يبقى انت حاول تتخلص يا اما من الاكس يا اما من الواي وهيطلع لك ايكويشن واحده بس في 1 variable تسهلها انك تحلها. وبعد كده تعمل substitute عشان تجيب يا مستر السكند variable. فانت كل اللي عليك هتحاول انك تكتب التو equations تحت بعض. هنا سهله جدا، هتلاقي الواي هنا بوزيتيف والواي هنا نيجاتيف. يبقى سهله انت لو عملت adding للتو equations هتتخلص من الواي. يبقى كل اللي عليك يا مستر هتكتب الايكويشن الاولانيه x plus y equals 5 وتحتها الايكويشن الثانيه x minus y equals 3. بعد كده هتعمل adding هتتخلص من الواي variable. x plus x equals 2x 5 plus 3 equals 8. divide both sides by 2 to get x equals 4. خلاص الاكس ب 4. طيب انت جبت الاكس ب 4 substitute in 1 or in 2 اللي يريحك. يا مستر بيقول لي substitute for 4x in equation 1. So 4 plus y equals 5. To find the value of y, just move 4 to the other side to be subtracted. We get y equals 5 minus 4. 5 minus 4 equals what? Equals 1. خلاص يبقى انت جبت الاكس ب 4 وجبت الواي ب 1. يبقى السوليوشن سيت على طول يا مستر equals the ordered pair 4, 1. يبقى هنا الاليمينيشن ميثود الناس بتفضلها لانها اسرع. تعال نشوف اكزامبل تاني يعني اكثر صعوبه من الاكزامبل الاولاني على الاليمينيشن ميثود. اكزامبل بيقول لي find the solution set of the two equations. اول ايكويشن عندي 2x minus y equals 3 والسكند ايكويشن عندي x plus 2y equals 4. عشان تحل التو equations دول انت محتاج يا مستر equating one variable، يعني محتاج تخلي الكوفيشنت اللي يا اما للاكس يا اما للواي زي بعض، بس يفضل ان هما بيكونوا يا مستر ب the same sign or مستر inverse sign. الناس لو انت عندك inverse sign بتعمل adding، the same sign بتعمل subtracting. هنا الاسهل اللي الموجود المتوفر عندي في التو equations هتلاقي الواي هنا نيجاتيف والواي هنا بوزيتيف. يبقى انا ممكن اعمل adding للتو equations اتخلص من الواي، بس في مشكله انا عندي هنا 2y وهنا عندي y واحده بس، يبقى لازم تعمل multiplying by 2 في الايكويشن الاولانيه. طيب لو حد اختار ان هو يا مستر يحذف الاكس كوردينيت او سوري الاكس فاريبل، انت عندك هنا 2x وعندك هنا x، يبقى just multiply the second equation by 2. بس هما have the same sign. ما دام have the same sign الاثنين بوزيتيف في الحاله دي بتعمل subtracting وهيطلع لك نفس الناتج، مفيش مشكله، نفس الاوردر بير نفس الفاليو اوف x، مفيش مشكله. يبقى اصبح انا هسمي الايكويشن دي الايكويشن الاولى والايكويشن الثانيه. كل الحكايه يا مستر همسك الايكويشن الاولى زي ما اتفقنا هتخلص من الواي، هعملها multiplying by 2. يبقى اصبح الايكويشن عندي هتبقى 4x minus 2y equals 6. خد بالك انك بتضرب كل التيرمز في الموجوده في الايكويشن، يعني ما تكتبليش equal 3، لازم ال 3 دي تنضرب في 2 برضه تبقى 6. وبعد كده تكتب الايكويشن الثانيه مستر تحتها بالظبط، مفيش مشكله مش هتتغير. x plus 2y equals 4. وبعد كده تعمل adding هتتخلص من ال y variable. 4x plus x equals 5x و 6 plus 4 equals 10. So we get 5x equals 10. سهلة جدا. divide both sides by 5 we get x equals 2. انت جبت ال x ب 2. طب انت عايز تجيب ال y، يختار يا اما الايكويشن الاولانية يا اما الايكويشن الثانية.
just substitute 2 for x in 1 or 2. طبعا هنا انا اخترت الايكويشن الاولانيه، يبقى 2 times 2 4، يبقى انا هكتب 4 minus y equals 3. y equals 3 minus 4. خلاص، يبقى اصبح عندي ال y equals negative 1. so the solution set is equal to 2 negative 1. 2 اللي هي ال value of x والنيجاتيف 1 اللي هي ال value of y. يبقى كده يبقى احنا انتهينا من الاكزامبل الثاني اللي هو بيتكلم على يا مستر الاليمينيشن ميثود، وليه الناس بتحبها؟ لانها اسرع في الحل. تعال نشوف كمان اكزامبل بيتكلم على يقول لك solve the two equations. طبعا هو مش هيحدد لك، مش هيقول لك استخدم لا substitution ولا elimination، انت براحتك استخدم اي طريقه انت تحبها. second exercise اللي عندي بيقول لي find the solution set of the two equations. طبعا هو ما قالكش استخدم اي طريقه، يبقى انت بتستخدم يا اما substitution method يا اما elimination method زي ما تحب. نمبر 1 او ال two equations الاولانيين عندنا y equals x plus 4 و x plus y equals 4. خد بالك ان هو بيقول لك هنا كانه بيقول لك استخدم السبستيتيوشن. طب ليه؟ عشان هو مديني ال y in terms of x، هو بيقول لي ال y equals x plus 4. يعني كل اللي عليك انا هسميه الايكويشن دي الايكويشن الاولى ودي الايكويشن الثانيه. يبقى خلاص انا هشيل ال y هنا واحط بدالها x plus 4 الاكسبريشن ده. يبقى اصبح انا ممكن اكتب كده x plus 4 is equal to 4. كل اللي عليك هتعمل simplify. x plus x دي مستر ب 2x plus 4 equals 4. عشان تجيب ال value ل x just move 4 to the other side to be subtracted. يبقى أصبحت 2x is equal to 4 minus 4. 4 minus 4 equals 0. يبقى 2x يا مستر equals 0. Divide both sides by 2 to find the value of x. يبقى ال x عندي هتبقى ب 0. عشان تجيب ال y هتقول له substitute يا مستر in 1. طب ليه 1؟ عشان اسهل. الاكس بزيرو يبقى الواي على طول equals 4. يبقى على طول الواي equals مستر x plus 4 يبقى 0 plus 4. يبقى الواي equals مستر 4. يبقى solution set is equal to، هتفتح يا مستر اول braces خاصة بالsolution set وبعد كده تكتب الاوردر ريبير الموجود عندك. الاكس بزيرو والواي ب4 يبقى 0 4 وتيجي قافل يا مستر البريسز الموجودة عندك. نمبر 2 بيقول لي x minus y equals 4 3x plus 2y equals 7. انا الاسهل لي هستخدم هنا elimination method. طب ليه؟ علشان هنا يا مستر انا عندي الواي نيجاتيف والواي هنا بوزيتيف. كل اللي عليك بس هتساوي يا مستر الكوفيشنت بالنسبه للواي هنا 2، يبقى انا لازمني هنا 2. يبقى انا هاخد الايكويشن الاولانيه اعملها تايمز 2 والايكويشن الثانيه هتستنى زي ما هي واكتب التو ايكويشنز above each other تحت بعضيهم. يعني الايكويشن الاولانيه تايمز 2 يا مستر هيبقى عندك 2x minus 2y equals 8. ديت الايكويشن الاولانيه بس مضروبه في 2. الايكويشن الثانيه عندي 3x plus 2y هتنزل زي ما هي is equal to 7. طيب خلاص هبدا اعمل adding. هتخلص من الواي variable 2x plus 3x دي ب 5x. 8 plus 7 equals 15. هعمل divide both sides by 5 we get مستر x equals 3. يبقى انا جبت الاكس هنا ب 3. عشان اجيب الواي substitute يا اما في ال1 يا اما في ال2. انا هختار الايكويشن الاولانيه ليه؟ لانها اسهل في الحسابات. هقول له كده substitute مستر 3 for x in 1. يبقى هتشيل الاكس وتحط بدالها مستر 3. يبقى 3 minus y equals 4. كل اللي عليك هتجيب الواي هنا وتجيب الفور هنا. يبقى اصبح الواي يا مستر equals 3 minus 4. 3 minus 4 equals negative 1. يبقى السوليوشن سيت خلاص هتكتب الاوردر ريبير بتاعك 3 negative 1. ال 3 دي الفاليو الاكس والنيجاتيف 1 الفاليو اوف واي. يبقى انت كده استخدمت الاليمينيشن ميثود عشان تحل التو equations. next exercise بيقول لي find the solution set of the two equations. برضو مش محدد اي طريقه، انت استخدم اي طريقه. هو هنا في نمبر 3 بيقول لي يا مستر 2x plus y equals 1 و x plus 2y equals 5. انا هنا هستخدم الاليمينيشن ميثود وهحاول اتخلص من الواي. هنا عندي y وهنا عندي 2y، يبقى لازمني بس ان انا اضرب دي في 2. وخد بالك انك انت هنا هتعمل subtraction لل two equations. ليه؟ because مستر the two variables y have the same sign، يعني هما ليهم نفس الساين. وبالتالي بقول هنا يا مستر multiplying by 2 يبقى الايكويشن دي الايكويشن الاولانيه والايكويشن الثانيه عشان تكون عارف.
يبقى انا بقول 2 times 2x يبقى عندي 4x plus 2y is equal to 1 times 2 يبقى دي الايكويشن الاولانيه بس يا مستر multiplying by 2. والايكويشن الثانيه هكتبها تحت منها مفيش مشكله x plus 2y is equal to 5. مستر just subtract يبقى انا هعمل subtract. خد بالك انت بتعمل subtract 1 minus 2 مفيش مشكله. 4x minus x equals 3x يبقى انا عندي 3x is equal to 2 minus 5 equals negative 3 مهمه جدا. خلاص يبقى divide both sides by 3 we get Mr. x is equal to negative 1. انت جبت الاكس بنيجاتيف 1 عشان تجيب الفاليو اوف y substitute in 1 or in 2 اللي يريحك. هتقول كده substitute negative 1 4x in 1 يبقى خلاص يا مستر 2 times negative 1 بنيجاتيف 2 plus y is equal to 1. كل الحكاية هتودي النيجاتيف 2 to the other side to be added يبقى الواي عندك هتطلع لك 1 plus 2 equals 3. يبقى solution set is equal to the set of Mr. ordered pair negative 1, 3. سهلة جدا. Next exercise x plus 2y equals 8 3x plus y equals 9. برضو الأسهل إن أنت تتخلص يا إما من الإكس يا إما من الواي. إحنا اتخلصنا هنا من الواي. تعال نجرب نشوف الإكس. هنا عندي الإكس ب 3 يعني الكوفيشنت ب 3 وهنا ما عنديش 3 يبقى بس هتعمل multiplying by 3 بالنسبة للإيكويشن الأولانية. إنما الإيكويشن التانية هتكتبها زي ما هي. يبقى أصبح multiplying by 3 يبقى خد بالك من الأرقام هنا 3 times x ب 3x 3 times 2 6x 6y 3 times 8 equals 24 يبقى دي الإيكويشن الأولى مستر multiplying by 3. طيب بالنسبة للإيكويشن التانية هتتكتب زي ما هي 3x مستر plus y is equal to 9 دي الإيكويشن التانية. طيب خلاص بعد كده تعمل subtracting مستر 3x minus 3x خلاص ال x variable هيروح مع بعض 6y minus y مستر equals what equals 5y وبعدين هتقول لنفسك 24 مستر minus 9 24 minus 8 equals 16 minus 9 equals 15 سهلة جدا. وبعدين divide both sides by 5 we get y equals 3 هتلاقيها طلعت معاك مفيهاش أي مشاكل. يبقى خلاص يا مستر عشان تجيب الاكس كلنا حفظنا substitute in 1 يعني هشيل الواي احط بدالها 3 هتبقى عندي x plus 2 times 3 equals 6 is equal to 8 مستر then x is equal to 8 minus 6 بس ان احنا حركنا 6 to the other side to be subtracted now we get x equals مستر what equals 2. يبقى خلاص السوليوشن سيت الموجودة عندك الاوردرد بير الاكس ب 2 والy equals 3. Next, how can you find the number of solutions of system of linear equations؟ يعني انت عندك two equations من غير ما تحلهم هتحدد عندك كام solution يا مستر يا اما just one solution يا اما no solutions لما يكون ال two lines parallel قلناها قبل كده ولما يكون ال two lines منطبقين على بعض بنستنتج على طول ان احنا عندنا an infinite number of solutions. ازاي تعمل ايه الكلام ده من غير ما تحل او ازاي تستنتج من غير ما تحل؟ عندك two steps لازم تطبقهم. step 1 مستر find the slope of each line. احنا درسنا ازاي نجيب السلوب لو اداك اللاين الترم الاول السلوب كان equals يا مستر negative a over b يعني negative the coefficient of x over the coefficient of y ممكن تسميها كده لكن لو انت اخدتها ax plus by equals c فبنقولها السلوب equals negative a over b. بالنسبة يا مستر هيطلع لك حالتين. الحالة الأولانية يا مستر إن two slopes هتلاقيهم مختلفين عن بعض يعني السلوب الأولاني is not equal للتاني. في الحالة دي هتبقى سهلة جدا معاك just one solution. هيبقى يا مستر intersection هنا عندنا just one solution. الحالة التانية إن two slopes هيكونوا قد بعض m sub 1 equals m sub 2 هنستنتج على طول إن إحنا عندنا مستر يا إما no solutions يا اما an infinite number of solutions. طب اللي هحدد لك ده هتجيب ال intersection point of y axis يعني نقطة التقاطع مع الواي axis. طب ازاي؟ هتكتب الاكس او بتحط الاكس بزيرو عشان تجيب ال intersection point في الحالة دي. هيطلع لك حالتين برضو يا اما the same يا اما يا مستر different. يعني ايه؟ يعني لو انت عندك ال two points the same اللي انت جبتهم مع الواي intersection في الحالة دي هيطلع عندك an infinite number of solutions. في الحالة دي هيطلع two lines منطبقين على بعض.
انما لو كانوا different يا مستر هيبقى عندك ال two lines parallel. في الحالة دي هنقول no solutions. خد بالك بقى، هو بيسألك على number of solutions، يعني انت هتكتب له number يا اما 0 يا اما 1 يا مستر يا اما an infinite number. مهمة جدا. 0 لو كان عندك just one solution، لو m sub 1 is not equal m sub 2 الحالة الأولانية. الحالة الثانية لو ال m sub 1 equals m sub 2 ممكن يبقى يا مستر no solutions. في الحالة دي امتى؟ لما تجيب الانترسكشن بوينت مع الواي اكسس، وهيكون يا مستر التو بوينتس دول هيكونوا مختلفين عن بعض different. انما لما يكونوا the same هيبقوا two lines منطبقين على بعض، وفي الحالة دي هنختار an infinite number of solutions. تعال نشوف examples هيوضح النقطة دي بكل سهولة. example بيقول لي what's the number of solutions of each pair mister in the following equations. يعني هو مديك two equations بيقول لك ليهم كام solution. طيب علشان قلنا step 1 هتحسب بالنسبة للأولانية وبالنسبة للتانية التو slopes. يا مستر slope الأولانية خد بالك negative coefficient of x over coefficient of y. ال coefficient of x عندك ب 7 يبقى عندك negative 7 over 4. طب تعالى هات السلوب بالنسبة للتانية يا مستر. السلوب التاني هيبقى negative 5 over negative 2 اللي هو هيبقى 5 over 2. طب what's the relation between negative 7 over 4 و 5 over 2؟ هتلاقيهم they are not equal. يعني انت هتكتب له كده slope 1 is not equal slope 2. يبقى على طول عندنا just one solution. هو بيسألك what's the number of solutions، يبقى just one solution. عندك just one solution. عشان تعمل تشيك لنفسك ممكن تحل two equations يا اما بالسبستيتيوشن ميثود يا اما بالإليمينيشن ميثود، طبعا هيطلع لك one solution. بالنسبة للإيكويشن الثانية ستيب 1 يا مستر هات السلوب بالنسبة للأولانية وهات السلوب بالنسبة للثانية. طب الرول بتاع السلوب the coefficient of x or negative coefficient of x over coefficient of y، يعني هتكتبها negative 3 over 4. طب بالنسبة للثانية هيبقى negative 5 over negative 2 اللي هي ممكن تكتبها 5 over 2. يبقى خلاص السلوب الأولاني is not equal السلوب الثاني، وعلى كده مستر هنقوله إن إحنا عندنا هنا one solution. سهلة جدا. طب تعالى للتو equations التانيين، يبقى دي زي الأولانية. نمبر سي هنجيب السلوب بالنسبة للأولانية، يبقى مستر negative 9 over 6. طيب in the simplest form we can divide by 3. So we get negative 3 over 2. Second slope يا مستر على طول negative 3 over 2. الله، تطلع نفس السلوب، يبقى السلوب الأولاني is equal to السلوب التاني. هنا بقى هتضطر تجيب الانترسكشن بوينت مع الواي مستر اكسس. طب عشان تجيب الانترسكشن بوينت بالنسبه لللاين الاولاني، بالنسبه لللاين الاولاني يا مستر اهو ادي اللاين الاولاني، هتحط الاكس عندك بزيرو وتطلع الفاليو للواي. هتحاول بقى تشتغل منتال ماث. لما الاكس بزيرو ده هيتلاشى معاك، هيبقى يا مستر اصبح 6y equals 24. divide both sides by 6 we get Mr. y equals 4 اللي هي 24 divided by 6. يبقى اصبح البوينت عندك 0,4. يبقى انت جبت بالنسبة ل L sub 1. طب بالنسبة ل L sub 2 برضو نفس الحكاية، هتجيب الانترسكشن بوينت مع الواي اكسس. مهمة جدا. هتقول له ال x equals 0 put x equals 0 ده هيتلاشى، يبقى 2y يا مستر equals 8. في الحالة دي ال y equals 4. يبقى هي نفس البوينت اللي هي 0,4 اهي نفس البوينت، الاكس ب 0 والواي ب 4 وادي اهي البوينت الاولانيه. يبقى اصبح هنا مستر how many solutions، هو بيقول لك what's the number of solutions، هتقول له ايه 0. يبقى number of solutions هنا بالنسبه للاكزامبل الثالث ده هتكتب له 0. طبعا السؤال بيجي لك multiple choice، لازم تحل السؤال الاول وبعدين تختار الاجابه الصحيحه. next exercise بيقول لي choose the correct answer from the given answers. number 1 بيقول لي the two straight lines 3x plus 5y equals 0 5x minus 3y equals 0 are intersecting. يعني هو بيقول لك يا مستر التو لاينز دول هتجيب السوليوشن سيت. عشان تجيب موقع البوينت دي فين فلازم تكون عارف البوينت. هو بيقول لي the origin اللي هي الاوريجن بوينت يعني، ولا الفيرست كوادرانت ولا السكند ولا الفورث كوادرانت. خد بالك ان التو ايكويشنز دول مش اي تو ايكويشنز، دول سهلين جدا. لو انت شلت الاكس وشلت الواي وحطيت 0 0 هتلاقيهم يا مستر satisfies 3 times 0 0 plus 5 times 0 0 0 equals 0. ولو اخدت برضو 0 0 هتلاقيها satisfies. يبقى اصبح يا مستر السوليوشن سيت بالنسبه للتو equations هو الاوردر بير 0,0. معنى كده مستر are intersected in طبعا the origin point من غير ما تحل.
لو انت حليت هتوصل برضو انها الاوريجين بوينت، هتوصل لان الاكس ايكوالز 0 والواي ايكوالز 0 سواء استخدمت substitution او elimination method. Number 2 بيقول لي the solution set of the two equations x minus 2y equals 1 و 3x plus y equals 10. طبعا هو بيسألك على السوليوشن سيت، يا ترى هتبقى مين فيهم؟ استخدم اي طريقة انت تحبها. بس يا مستر انا عايز الفت نظرك لحاجة، انك انت عندك هنا نيجاتيف 2y وهنا y، يبقى بس هتمسك الايكويشن الثانيه دي هتعملها تايمز 2 وتعمل ادنج للتو ايكويشنز. فالايكويشن الاولانيه هتستنى زي ما هي اللي هي x minus 2y equals 1، والايكويشن الثانيه هنعمل لها multiplying by 2 يبقى عندي 6x يا مستر، وبعدين plus 2y equals 20 وهعمل ادنج على طول يبقى x plus 6x equals 7x equals 20. divide both sides by 7 we get Mr. x equals 3، يبقى الاكس عندي equals 3. خد بالك انك انت ممكن ما تكملش وتجيب الواي، ليه؟ لان الاوردرد بيرز اللي عندك كلها عندك الاكس ب 3 اهي، يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون دي. لو انت كملت عشان تجيب الفاليو بالنسبه للواي هتشيل الاكس وتحط بدالها 3 في الايكويشن الثانيه، يبقى 3 times 3 equals 9. 9 plus y equals 10، طبعا 9 plus 1 equals 10 يبقى الواي equals 1. يبقى الكوريكت انسر اللي عندك هتكون 3 1، يبقى الانسر عندك هتكون دي. Number 3 if Mr. there an infinite number of solutions of the two equations، يعني انت عندك an infinite number of solutions، هو اداها لك كده معلومه التو equations الموجودين عندي دي. ازاي اجيب الفاليو للكي اللي هي الكوفيشنت اوف y في يا مستر في الايكويشن الثانيه؟ ممكن دي تجيبها بمجرد النظر وممكن تجيبها بالخطوات. هم عندهم an infinite number of solutions، يبقى السلوب الاولاني is equal to السلوب الثاني، يعني انت هتجيب التو سلوبز وتساويهم ببعض يا مستر تكون ايكويشن تطلع الفاليو للكي. خد بالك السلوب الاولاني نيجاتيف 1 over 4 اللي هي نيجاتيف the coefficient of x over the coefficient of y so we get negative 1 over 4 is equal to، خد بالك بقى، نيجاتيف 3 over k، نيجاتيف 3 over k. طبعا النيجاتيف هيروح مع النيجاتيف يبقى k times 1 equals k equals 4 times 3 equals 12، يبقى الكي هنا equals 12. في طريقة تانية هتحاول تلاحظ ايه اللي حصل عندك في التو equations. هنا x وهنا مستر 3 هي نفس الايكويشن، يبقى هو هنا عمل multiplying by 3، عمل multiplying by 3، يبقى على طول ال 4 دي هتبقى تايمز 3 يبقى الكي على طول equals 12، يبقى الانسر عندك هتكون 12. بكده يبقى احنا انتهينا من solving system of equations بالجراف ميثود وبالالجبريك ميثود، سواء استخدمنا السبستيتيوشن ميثود او الاليمينيشن ميثود. اشوفك على خير ان شاء الله في الحصه اللي جايه. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك وسبسكرايب في القناه.